للأسف الدراري والبنات ديال هاد الجيل لصقات فيهم فكرة أنه من الرجولة أن الدري يقمع البنت ويهينها، ومن الرجولة أيضا أن تلعب الكرة، وإلا ما لعبتيهاش ولا ما تفرجتيش فيها راك ماشي راجل. إلا ما كنتيش حرش ودابز انت وما تخاف راك ماشي راجل. إلا كنتي كتصاحب كل مرة مع بنت في شكل وكتكمي وتشرب راك راجل. لصقات ليهم فكرة ديال انك انت خاصك تصاحب وتزني، وإلا ما زنيتيش راك ماشي راجل وما في يدكش. اللي غادي جنب الحيط ومن بعد من الصداع كنقولوا عليه خواف ومعقل. إلا ما تمزكتيش الاغاني ديال الراب ولينا كنقولوا عليه رطب. الراجل ما خصوش يبكي وما خصوش يكون عنده مشاعر باش يكون يتحسب راجل. ما خصكش تزوج هاد الوقت، راه ما بقاوش بنات الناس باش تكون راجل. الناس تولي عندهم بلي الراجل هو داك اللي داخل لاصال وعنده فورما ووسيل، ولات عندهم راجل هو اللي عنده شخصيات كطورس. لكن نساو ان الرسول عليه الصلاة والسلام كان كيعمل العكس ديال هاد الشيء، ومع ذلك كان افضل خلق الله صلى الله عليه وسلم. نساو ان الرسول صلى الله عليه وسلم ما كان كيدير والو من هاد الشيء، بالإضافة أنه نهى على أغلب الحوايج اللي عند بال الشباب هما اللي مصدر الرجولة وغيخليوك تبان الراجل في هاد الوقت. الرسول صلى الله عليه وسلم ما كانش يكمي وما كانش كيشرب، ما كانش كيزني، ما كانش لسانه قاصح، ما كانش كيدابز، ما كانش كيتريني، ما كانش كيتصاحب. في هاد الوقت اللي كيصلي وشاد طريق الله ولينا كنقولوا عليه داير فيها متدين وتشوف ولا فقيه وخاطيني عقلك. منين هو فقيه انت؟ كندوي مع بنادم اللي بعقله وعارف بلي الدنيا والوقت غالية وكتخسر. الله يرحم الوالدين، حاولوا تخرجوا من هذه الافكار اللي باغيين يزعوا فيها باش نساو دينكم. النقطة الأخيرة، نهار ينعم عليك الله سبحان الله وتعالى بالتوبة، إياكم والتفاخر بركعتين في الصلاة، وتذكر أنك كنت مسؤول.